السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة مهداة إلى جناب الشيخ عزيز آل شفات آل كنجي شيخ عام بني طرف وأبناء عمومته الطيبين. بني طرف والتاريخ سجل فعلها المجد من كهلان خلي يعترف عاقلها. بني طرف والتاريخ سجل فعلها المجد من كهلان خلي يعترف عاقلها. عاقلها اعترف هذا الفعل لأهل الجود عن طير دسولف والحكي مشهود. واذكر طرف والشيخ عد محمود رايات الكرم والجود شايلها. رايات الكرم ثبتهن سعيد تاج من محمود جده والتاريخ بيهن حاج. مثل ليلة الهندس ثعيب بنصها سراج يدل التايه الما قدر يندلها. يدل التايه اسمه ويظل عنوان ما مجبور أقسم والحكي بوجدان. رمز عز الرياسة من وصل سلطان مو آنر دمجد التاريخ قايلها. تاريخ الفرات وبيه كلها تقول كنجي بالفراضة والحكم مقبول. يحكيها ببخت وينطق المعقول تشهد للفراضة شلون عادلها. يشهد للفرات ويشهد الشفات الما ظلت طلابه بنص مضيفة بات. متواضع كريم وشهم للكلفات أخا علي الكرامة علي مفصلها. والعلي أصبحت ثوب عليه حد وحد فصال مفصلة من وصلت لأبو محمد عزيز الما عليه واحد قدر ينقد حاوي كل عمامه بقلبه شايلها. أخوكم المخلص يونس مهدي مرزوق الدعم.